إذا السلام عليكم والصلاة والتفاصيل ترحب بكم. غنحاولوا اليوم إن شاء الله نديرو التمرين الثاني ديالنا من درس المرجع في المستوى. غنديرو سؤال حول حدد مجموعة نقاط M من المستوى P، بحيث غندير بعض الحالات بسيطة. الحالة الأولى كتقول لي بأن منظم المتجه MA زائد المتجه B تساوي 4. حدد لنا مجموعة نقاط M من المستوى اللي كتحقق هذا الشيء. إذا كنلاحظوا بأن العدد اللي كاين هنا هو 1، والعدد اللي كاين هو 1. 1 زائد 1 تساوي 2 يخالف 0. إذا يمكن لي نقول ليكن B ليكن G مرجع النقطتين المتزنتين A للوزن ديالها هو 1 و B للوزن ديالها هو 1. إذا الخاصية المميزة كتقول لي بأن MA زائد MP كتساوي ماذا؟ كتساوي 2MG. راه درسنا هاد الخاصية المميزة في الدرس، قلنا بأن MA زائد MP اش كندير؟ إلا كان هنا ألفا وهنا بيتا اش كندير؟ كنجمع الأوزان ألفا زائد بيتا، كنجمع الأوزان ألفا زائد بيتا، أحتفظ بنقطة M وأعوض النقطتين A و B بالمرجح ديالهم اللي هو G. في حالة 3 نقاط ألفا MA زائد بيتا MB زائد غاما MC، إذا غتعطيني ماذا؟ كنحاول نجمع الأوزان ألفا زائد بيتا زائد غاما. بطبيعة الحال خاص يكون عندي ألفا زائد بيتا زائد غاما يخالف 0، وإلا ما كاينش مرجح في هذه الحالة. إذا كان يساوي 0 ما كاينش مرجح، خاص يكون يخالف 0. دونك ألفا زائد بيتا زائد غاما أحتفظ بنقطة M وأعوض النقاط A و B و C بالمرجح ديالهم اللي سميناه هذا الشيء. إذا نفس الشيء اللي درت هنا، جمعت الأوزان 1 زائد 1 عطاتني ماذا؟ عطاتني 2. احتفظت بنقطة M وعوضت A و B بالمرجح ديالهم. إذا هذه كتضمن لي بأن المنظم ديال MA زائد MB تساوي ماذا؟ تساوي المنظم ديال 2MG. بطبيعة الحال المنظم ديال المتجه MG هو المسافة MG، والمنظم ديال العدد الحقيقي موجب 2 هو 2 لأنه موجب. إذا كنوصل لماذا؟ كنوصل بأن العلاقة ديالي MA زائد MB تساوي 4. هذا يستلزم أن 2MG تساوي 4 يستلزم MG تساوي ماذا؟ 4 على 2 يستلزم MG تساوي ماذا؟ تساوي 2. إذا باش نفهموها، أنا أقول لك بأن عندي واحد النقطة G، أعطيني مجموعة نقاط M، لأن M ماشي نقطة واحدة، سي ان انسومبل دو بوان، مجموعة من النقاط اللي كتحقق لي أن المسافة MG كتساوي 2. مثلا يقدر تكون M هنا بحيث شحال يكون هنا 2 سنتيمتر، يقدر تكون M هنا يقدر تكون M هنا بحيث المسافة MG كتساوي 2 سنتيمتر، يقدر تكون هنا يقدر تكون هنا، يقدر تكون هنا. دو توت فاصون غادي تكون واحد الدائرة اللي الشعاع ديالها 2 سنتيمتر. يعني مثلا لاحظ إلا حطيت الفيركار ديالي هنايا، ليسونسيال أن الجي غادي تكون في المركز، والمسافة دائما M سواء كانت هنا سواء كانت هنا سواء كيف ما كانت غتكون المسافة كتساوي ماذا؟ كتساوي 2. إذا مجموعة نقاط M، إذا في هذه الحالة إذا مجموعة نقاط M هي الدائرة C التي مركزها
جي وشعاعها 2. إذا قلت يكون المثال الأول واضح، نمر إلى المثال الثاني. المثال الثاني كيقول لي 3 AM زائد 2 BM ناقص CM تساوي ماذا؟ تساوي 10. نطلب أن نحدد مجموعة النقاط M من المستوى اللي كتحقق لي هذه المتساوية. إذا كنلاحظوا بأن هنا كاينين 3 زائد 2 ناقص 1 اللي كتساوي 4، و4 بطبيعة الحال تخالف الصفر. إذا ممكن فرض وجود، إذا نقول لتكون جي مرجح النقاط المتزنة. إذا أ غنعطيها في الوزن ديالها 3، و بي الوزن ديالها 2، و سي الوزن ديالها ناقص 1. إذا كما شفنا نستخدم العلاقة المميزة قلت لكم ديجا 3 AM أو 3 MA ألفا MA زائد بيتا MB زائد غاما MC. العلاقة المميزة كتقول لي ماذا؟ أجمع الأوزان ألفا زائد بيتا زائد غاما، أحتفظ بنقطة M اللي معودة، وأعوض نقاط A و B و C بالمرجح ديالهم G. إذا هنا يمكن نقولوا بأن 3 زائد 2 ناقص 1 ل4، معنى ذلك أن المنظم ديال 3 AM زائد 2 BM ناقص CM تساوي 10. هذا يستلزم ماذا؟ أن المنظم ديال 4 ماذا؟ 4 MG أو الAG لن يغير الموضوع شيئا تساوي ماذا؟ تساوي 10. دونك معنى ذلك أن 4 MG تساوي 10، معنى ذلك أن MG تساوي 10 على 4 اللي هي بالاختزال 5 على 2. إذا مجددا غادي تكون G نقطة ثابتة والمسافة MG كتساوي 2، يعني 5 على 2 هي 2 ونص، يعني النقطة M اللي تكون في واحد هنا ولا هنا ولا هنا، على اعتبار أن هذه 2 ونص وهذه 2 ونص، فبالتالي 2 ونص 5 على 2. إذا M، إذا مجموعة نقاط M هي الدائرة التي مركزها G وشعاعها 5 على 2. دونك كنتمنى يكون واضح. دونك نمر إلى الحالة الثالثة. الحالة الثالثة كتقول لي المنظم ديال MA ناقص 3 MB تساوي ماذا؟ تساوي منظم MC زائد MD. إذا هنا غادي ندير، هنا كاين عندي 1 زائد ناقص 3 كيساوي ناقص 2 يخالف 0، وهنا عندي 1 زائد 1 كتساوي 2 يخالف 0. إذا غندير ليكون جي مرجح أ الوزن ديالها 1 و بي الوزن ديالها ناقص 3. هذا من جهة. بالنسبة لهادو ليكون مثلا نسميه جي اللي دايره هكا مرجح سي الوزن ديالها 1 و دي الوزن ديالها 1. إذا هذه تكافئ لي، نسميها مثلا أو تكافئ ماذا؟ تكافئ دونك عندي هنا
المنظم ديال ناقص 2 ام جي، جمعت واحد مع ناقص 3 عطاتني ناقص 2 ام جي تساوي ماذا؟ نجمع هاد واحد زائد واحد عطاتني المنظم 2 ام جي اللي دايره بحال هكا. دونك هذا معناه أن 2 ام جي، دونك المنظم يعني كنحول المتجه إلى المسافة ديالها، ثم 2 ام جي نختزل الاثنان من الطرفين أجد ام جي تساوي ماذا؟ المسافة ام جي. إذا جي و ام هما نقطتين ثابتتين في المستوى، هاد الجوجات نرسمهم نتخيلوا أن جي كاينة هنا و جي الأخرى كاينة هنا، نديرهم كاع أنا أفقيين باش يكون الشكل بيكون واضح وسهل. ها اللي درت جي هنا وهنا درت جي هنا. غنقول لك دير لي واحد النقطة ام بحيث المسافة ام جي كتساوي المسافة ام جي الأخرى. أول حاجة غتفكر ليا فيها أنك تفكر ليا تحط ام في المنتصف، هذا صحيح، المسافة هنا جي ام تساوي المسافة ام جي، ولكن هذه ماشي النقطة الوحيدة اللي كتخلق، يمكن نختار نقطة أخرى هنا، وغادي نلاحظ بأن المسافة هنا كتساوي المسافة هنا. يقدر واحد آخر يجي يختار نقطة هنا، واحد آخر يقدر يجي يختار نقطة هنا، وديما كنلقى المسافة هنا مثلا لاحظ تساوي المسافة هنا. إذا فين مجموعين دوك المسافات، فين مجموعين دوك النقط عفوا، مجموعين في واحد المستقيم مكتوب بلون أزرق، مجموعين بواحد المستقيم، كاين هذاك المستقيم يقدر نسميه دلتا، هذاك المستقيم يمر من منتصف القطعة جي وعمودي عليها، إذا اش كيتسمى المستقيم دلتا هو واسط القطعة جي. إذا مجموعة نقاط ام يعني ام كاين هنا ولا هنا ولا هنا، إذا في هذه الحالة إذا مجموعة نقاط ام هي واسط القطعة جي. مثال آخر، عندي منظم ديال 5 AM زائد 4 MP تساوي ماذا؟ MA. إذا في البداية نقد شوية هادي كنرجعوها ناقص 5 MA ناقص 5 MA زائد 4 MP تساوي ماذا؟ تساوي MA. كنلاحظ بأن ناقص 5 زائد 4 كتعطيني ناقص 1 يخالف 0. إذا غنقول لتكن جي مرجع النقاط المتزنة أ نعطيها واحد الوزن اللي هو ناقص 5 و ب نعطيها واحد الوزن اللي هو 4. إذا سميت هاد النظمة أو اثنان أو المتساوية أو اثنان تكافي أو تستلزم ماذا؟ أنه المنظم ديال ناقص ام جي تساوي ماذا؟ تساوي ام. بطبيعة الحال المنظم يحيد الإشارة ناقص، والمنظم ديال المتجه ام جي هو بواسطة المسافة ام جي تساوي ام ا. إذا كنطيح في نفس الحالة ديال قبيلة، وبالتالي مجموعة نقاط ام لأن إلا رسمت واحد النقطة هنا، النقاط أ و جي مفروض فيها ثابتة. كيفاش المسافة ام جي تساوي المسافة ام ا؟ الحل الأول دائما هو أنه تحط النقطة ام، الحل الأول اللي يجيك راس هو تحط النقطة ام في الوسط في المنتصف، كتلقى المسافة ام جي كتساوي المسافة ام ا. ولكن ماشي غير هذه اللي كتحققها، ممكن شي واحد يجي يحط النقطة ام هنا وغيلقى بأن المسافة هنا هي المسافة اللي كاينة هنا، واحد آخر يحطها مثلا هنا، فهمتي؟ دونك كنلقى المسافة هنا كتساوي المسافة هنا، كيجمعوا واحد المستقيم اللي هو كيمر من المنتصف وعمودي على القطعة أجي. إذا مجموعة النقاط ام هي واسط واسط القطعة
اج. إذا نتمنى أنه هذه الأمثلة يكونوا كافيين. يمكن لكم أنتم تزيدوا تطلعوا على أمثلة أخرى. وصلت بك بس تشكركم، وفقكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.